إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم، رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. كنا طرقنا الفيديو تاع المرة اللي فاتت، طريقة عمل مابل تي في. اليوم مابل تي في موديل خلاص. في فيديو اليوم راح نشرحوا هذا المابل تي في، نتطرق لبعض أعمال المبتدئين. كاين واحد الأخ اسمه زكي، ننشروا العمل تاعو كيفاه خدم، كيفاه فينا خدم خدمة ربي يبارك. الفيديو الجاي ان شاء الله راح نزيد ننشر اعمال تاع المبتدئين الاخرين، راح ننشر بعض الاعمال تاعهم. في كل فيديو نحاول ان شاء الله ننشر بعض الاعمال هذه. تابعونا، دعمونا في القناة الثانية هذيك، بارك الله فيكم. وتابعونا في صفحة الفيسبوك. ان شاء الله يستفاد الناس من الفيديو هذا، ان شاء الله يستفادوا الناس من الفيديو هذا. في فيديو هذا ان شاء الله راح نشرحوا طريقة العمل، الادوات اللي تحتاجها، الماتريال اللي تحتاجه باش تشريه باش تخدم الخدمة هذه. بطبيعة الحال الدرس راح يكون نظري، ان شاء الله ينال اعجابكم. نروحوا دوكا نبداو في الدرس. بطبيعة الحال واش تحتاج حوايج لهنا؟ تحتاج لا كورنيير، كورنيير يا اخي حاجه باينه فيها 3 مترات صافي. واش راح تحتاج دوك؟ انا كي نبين لك في الفيديو وين راح دير الكورنيير، راك تحسب قداه تحتاج. عندنا العراي نفس الشيء، البيس والشبي بروف، بيس والشبي بروف. وحاجه بينك تحتاج البلاكا. البلاكا كنت تعرف تقتصد فيها شويه، تقدر بلاكا ونص تخدم فيه الديكور تاعك هذا، تخدم فيه بلاكا ونص. هذاك واش تحتاج، تعرف كيف تقتصد فيها شويه. نفرضوا مثلا باللي هذا هو الحيط تاعك. اول حاجه ديرها هي تحسب كما راح دير لي زيطاجير من تحت. تحسب حاجه بينها تطلع من الارض، على الاقل تطلع من الارض بواحد 15 سنتيم، 15 سنتيم. يبداو لي زيطاجير تاعك. هذه طاجيرة تاعك. بعد تلصق لاراي تاعك، لاراي لهنا تلصقها خلاص سي بون. تخلي النسبة تاع ابيبري هي لي زيطاجير يجيو فيهم 30 ماكسيموم. كي تعود 30 اسما راحين يجيوك مليح. قل اكثر هكذا يجيو شويه باش عين شويه. اسما 30 هذا هو القيس المناسب هكذا تاعك حتى لي زيطاجير اللي راح ديرهم. وزيد دير خط، هاي حاجه باينه. بعد كي تخلص خلاص لي زيطاجير تاعك ترسمهم خلاص، تشوف ساع لي سباس اللي بقالك من ليطاجير حتى البلافون فوق، حتى النهاية تاع الحيط اللي راح تخدم فيه. الحيط اللي راح تخدم فيه مثلا انا عندي لهنا عندي 11، هاي 5 هاي 11 سنتيم، عندي 5 الجهة هذه كيف 5.
دير الأطراس تاعك، هذا تاع النص، تحسب الحيط تاعك كما راح يجي اوتوماتيكمون. هذا الديكور هذا وراح يجي في النص، تولي تحسب قدا عندك. مثلا هنا راني نهدر مثال برك، يسمى انت راك تخدم على القيس اللي عندك، مش دير 10 سنتيم. انا نشرحو في ورقة برك. هذا هو درك اللاكس تاعك. شوف انت التيلي اللي راح ديرو شحال يكون فيه، شحال المتراج تاعو، باش على هذاك الاساس تخدم الرون تاعك الاول. تخدم الرون تاعك الاول خلاص. تخلي هي من الافضل كما راه في الديكور هذا، تحسب مثلا 20 سنتيم. 20 سنتيم دير الرون تاعك الدزيام. فاهمين؟ لهنا كما راه في الديكور، باش دير تروازيام اللي يجي لهنا تخليه كما راه. وكدا تحسب ديما اللاكس تاعك هذا هو اللي في النص، زيد تخدم الاخر منه. وتشوف روحك هذا يفلاط راس برك، تسمى تشوف روحك راك تتراسي برك، تشوف روحك كيف تبدا تخدم. مثلا لهنا عندك مثلا لهنا تخلي 20 سنتيم مثلا بين هذه وهذه، 20 سنتيم. تحسب 20 سنتيم تتراسي، زيد تحسب 20 سنتيم تتراسي. هذه بليكار، تسمى تحط ليكار تاعك لهنا تطلع ب20 سنتيم مثلا وتتراسي. كيف كيف نفس الشيء، لهنا نحيت 20 سنتيم من الفوق ثاني كيف نحي 20 سنتيم. تحب ديرو هابط شوية ولا طالع شوية، هذيك حاجة تخصك. المهم انا نعطيك اكزاكت الكيل تاعك كيف تحكمو الحوايج اللي تحتاجهم باش تخدم بهم. بعد تكمل تتراسي هذا تاعك. خلاص خدمت الجزء الصعيب تاع الديكور تاعك، هذا هو الجزء الصعيب. بعد واش تجي كما رانا نشوفه في الديكور، جاي مسكر، اسمه جاي فيرمي لهنا، ماهوش مفتوح من الداخل. كون يعود مفتوح تولي تخدم لا كورنيير. هذه في الحالتين، في زوجة نهضروا عليه. تحكم الكورنيير تاعك، تقص هكذا، تقصها هكذا برك، تقص غير الطرف هذا الطرف ما تقيسوش، هذا برك تقصو هكذا. كل 3 سنتيم، كل 4 سنتيم، على حساب الرون تاعك. هي قد ما الرون تاعك يكون كبير قد ما دير لهنا ديرهم كبار، تخليهمش صغار. وتحكم هذه في حالة كي يعود الرون لهنا محلول، تولي تخدم به هكذا، تخدم لاراي لا كورنيير، تخدم فيها في الجهة هذه، تبدأ بها هي الأولى، هذه الجهة تلصق. كل من كاينة قصة واحدة تلصقها واحدة ما تلصقهاش، وروح تسمى باش ما تكونسوميش بزاف شوفيفرات. ومام هو يجي حاكم، يجي شاد روحه. وتبدأ في كل جهة، في كل طرف
تلصق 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 هكذا، وتدور بالكورنيير هكذا كاملة هذه هكذا، تجيبها وتلصقها كما راهي كما راهي. هذه في الحالة وين يعود محلول. حنا لهنا الحالة اللي عندنا هذا مسكر صافي، تبدأ بالكورنيير تاعك تلصقها هكذا كما شرحنا. هذا وين تلصق الكورنيير تاعك، ديرها كومبلي. تبدأ هذه الجهة عندك سهلة، أي ماهيش صعيبة ولا هكذا. نفس الشيء بالنسبة للبريز، لازم تجيبها من لهنا على الأقل. البريز تاعك يكونوا لهنا باش عندك فيه منهم تهز باش تدير ما بالانتيربتير تاعك يجي ديكور، يجي كومبلي، يجي كلش لهنا. الانتيربتير تاعك كي تزيدو لهنا في الجهة هذه. الجهة هذه مسكرة اوتوماتيك تحفر لهنا، تعقب الخيوط تاعك. تجيب خيط من البريزة الانتيربتير تعقب، ومن الانتيربتير تخرج زوج خيوط اللي تعقبهم. حاجة باينة كيف تعقب الانتيربتير باش تولي تشعل وطفي، حاجة باينة. تعقب الخيوط تاعك لهنا، ومنها تديهم لهنا لزيطاجير هذو اللي رايحين يجيو لهنا ولا الاخرين. المهم قلنا خلصنا. تخدم لا كورنيير تاعك، تزيد تعاود تخدم لا كورنيير في الجهة هذه اللي منها، تخلص خلاص. هذه بالنسبة للديكور هذه كي خارجة بواحد 10 سنتيم. من بعد تجيب الطرف تاع الفاية تاعك، الطرف تاع البلاكا اللي فيه 10 سنتيم، تلصقو الجهة هذه هكذا بالبيس هكذا. مثلا تجيب البلاكا تاعك تلصقها هكذا بالبيس وتتبعها مع الرون كومبلي هكذا. كيف بالنسبة للبلاكا، خاطركش البلاكا هكذا راح تولي تقصها مثلا هكذا من تحت برك هكذا باش تدور لك. والله حبيت تخدم بالسيسة يتسقام لك غالية شوية، شني نورمال. السيسة هذيك كي تروندي لك نورمال، عادي قادر ترونديها عادي. قلنا تلصق البلاكا تاعك هذه تكملها خلاص، درت فيها 10 سنتيم. هذه الجهة تاني كيف الجهة لاريير تولي 10 سنتيم. لا خدمت بالبلاكا مقصوصة لهنا راك تقص في ظهر البلاكا، من ظهرها هذه البلاكا هكذا. انت ما تقصش في الجهة هذه، تقص في ظهرها باش تدور لك هكذا. وفي الجهة الأخرى تولي تقصها في لافاصات، البلاكا تقص في لافاصات هكذا باش تدور لك هكذا. تكمل هذه تلصقهم خلاص، تكملها صاي تلصق على البلايك تاعك. ومن بعد تزيد تعاود التور تاع الكورنيير في الحافة تاع البلاكا، تور تاع الكورنيير ديريكت منا، زيد التور تاع الكورنيير تاعك اللي منا. تشوف التريسيتي اللي راح تعقبو، تسكر البلاكا تاعك الأولى. خلصت الرون الأول، تبدأ في هذا الرون الصغير هذا اللي هو جاي لهنا كما أنا شفناه في الديكور. هذا الرون تبدأ تلصق الكورنيير تاعك. هذا الرون الصغير اللي لهنا يجي فيه 5 سنتيم. يا تخدم بلا راي، تقص لا راي هي اللي تقصها، تقص لها لا راي هاي جاية هكذا كما راكم تشوفوا فيها. تقص هذه الجهة وتزيد تقص هذه الجهة هكذا، وتتبعها كل 5 سنتيم ولا كل 3 سنتيم حسب الديكور تاعك. تقص هكذا وتقص منها، تقعد غير هذه اللي حاكمة باش تدور لك لا راي هكذا. كون تخدم بلا كورنيير تجيك موانجير، خاطركش الجهة هذه هاي مسكرة صافي، راح تلصق طول الطرف تاع البلاكا تاعك هذا اللي راك جبت اللي راك خدمتو هذا تولي تلصقو ديريكت صافي. تخدم بلا كورنيير كما راهي هكذا على حساب النيفو اللي راح تخرج به. وشني الجهة هذه لازم تخدم بلا راي، خاطركش عندك في الجهة هذه صح هاك تعذب شوية باش تلزق الشوفي تاعك لهنا كما راهي لهنا باش يجيك اللهن، تعذب شوية بصح عندك لهنا الفايدة تاعك خير من دير 2 كورنيير.
زوج لي كورنيير مع بعضهم، واحدة تجيك من التحت وواحدة تولي ديرها من الفوق. صافي الفوميو تخدم بلا راي، يسمى الحساب تاعك كومبلي ديرو على الحساب تاع لا راي. لا راي تاعك ديه باش من بعد تحكم تاع لا راي كي تقصها كما قلت لكم الخطرة الأولى هكذا، تقصها تشوف الحساب تاعك تاع الديكور كدا راح يخرج وتطراسي هذه لا راي هذه على الحساب تاع لا راي، باش كي يدور الجهة هذه كي تحط لا راي وهذه راكم داير فيها الكورنيير الجهة هذه صافي يجي لهنا نيفو باش تحط البلاكة تاعك قد. المهم تكمل فيها، تخدم هذه، زيد تخدم الجهة هذه هكذا، زيد الجهة الأخرى، سي بون. لهنا راك تلزق الطرف تاع لا راي ديريكت لهنا في الجهة هذه، راك تلزقو طول كما راه هكذا، ومن الجهة هذه ثاني كيف نفس الشيء لهنا ولا. تا لصقت خرجت الخيوط تاع التريسيتي تاعك وين تحوس دير هكذاك، يجيو دوك لي زيطاجير كومبلي تخدمو بلا راي. تا عندك لي زيطاجير، عندك هذه، عندك طاجيرة لهنا، عندك طاجيرة لهنا، عندك طاجيرة لهنا تحت. نفس الشيء بالنسبة للجهة هذه. كما راهي باينة. عندك في الديكور هذا لي زيطاجير مجايين رون شوية، وشني في الخارجة ماهيش في الداخلة. صافي لهنا راك تحط لا راي تاعك عادي كما راهي محطوطة هكذا، تحطها نورمال لهنا بالنسبة للجهة هذه ولا هذه وهكذا، تلصقها بالشبيفرة بحاجة باينة منا كومبلي درهم، تكملهم خلاص. تجيب الطرف تاع البلاكة تاعك وديسينيه على حساب الديكور، كما البلاكة تاعك تجي من لهنا قد ولهنا تجي خارجة شغل داخلة لهنا في الديكور هكذا شوية، شغل جاية داخلة في الديكور. صافي تا كي ديسيني البلاكة تاعك ديسينيها هكذا، تسمى عندك طرف والطرف اللي راه من تحت تخدموه هكذاك، وراك تعقب التريسيتي تاعو ثاني كيف لهنا باش دير سبوطة تاعك. نفس الشيء بالنسبة للطرف هذا، الطرف هذا ثاني كيف وهذا ثاني كيف. تجي من بعد الغلقة عندك هي جاية هكذا وجاي الديكور جاية هكذا كما نقولوا جاية رون منها هكذا. لهنا راك تلزق البلاكة تاعك، كي توصل للجهة هذه تولي ترونديها، تولي تقصها مثلا هكذا تقصها هكذا باش ترونديلك. تزيد نفس الشيء بالنسبة للجهة هذه كيف وتلصقها بين الفاية الأولى اللي راك درتها والفاية الدوزيام، وتلصقها بالفيس تبعها هكذا كيف وبعد تولي لك الغلقة هذه. بعد تخلص ديكور تاعك خلاص سي بون، تولي في لافينيسيون. سماو حاجة سهلة خلاص. وهذا واش تحتاج فيه، سما ماهوش ديكور اللي صعيب ولا هكذا. نتمنى تكون فهمت الديكور وعرفت كيفاه تخدمو، وهكذا نكونوا خلصنا الدرس تاعنا. نتمنى يكون المتابعين تاعنا فهموا الدرس مليح. ما تنساوش اللي مش مشارك في القناة يشارك في القناة، تبعونا في صفحة الفيسبوك، شاركوا معنا في القناة الثانية. هذاك دعم ليا اللي حاب يدعمني شارك معي في القناة الثانية لأني مدير الرابط تاعها في الفيديو. واللي عنده أي استفسار هكذا يخلي في خانة التعليقات. عندك أي ديكور هكذا حاب تخدمو راك ديرو في صفحة الفيسبوك، ابعثوا لي ثم في صفحة الفيسبوك. أنا نشوف نحدد الوقت تاع الفيديو هكذا وندير الفيديو هذاك. الدرس الجاي إن شاء الله راح نشرحه واحد ديكور صعيب شوية، صعيب في القياسات تاعو، نعطيك فيه تلقى القياسات تاعو الديكور هذاك. نتمنى يكونوا كامل فهموا، وبارك الله فيكم، ونلتقي في الفيديو آخر إن شاء الله. السلام عليكم.
السلام عليكم خويا عباس، راك لاباس؟ نتمنىو تكونوا بخير. وانا حبيت نعتوك شويه من الخدمه تاعنا. رانا مازلنا في لافينيسيون، خلصنا التركيب.